السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب. مساء الحب، مساء الورد والياسمين على أغلى وأحلى حبيبات على قلبي. اليوم جبت لكم التشارك المسكر اللي فيه 3 كيلات فرينة كما كتشوفوا، كيلة تاع ليدام، نص زيت ونص يا سمن يا زبدة، وتكون فايضه قرصة ملح كما شفتوا. ونبسس الفرينة بالسمن و la margarine والزيت. المهم نص تاع ليدام زيت ونص الاخر كما حبيتوا. نبسس كما كتشوفوا هكذا الفرينة مليح، نبسسها باش تشرب هذاك ليدام، باش تتبسس بالليدام هذوك كاع كما كتشوفوا. ومن بعد ناخذ هذاك الطاس اللي كيلت به ليدام، ندير كمية تاع المزهر voilà، ونزيد نكملها بالماء، الكمية الاخرى كاع ما سما كيله مزهر، كيله ماء ومزهر كما شفتوا. ندير ال blanc d'œuf، نحي jaune d'œuf نحقب به، وندير ال blanc d'œuf برك، ونزيد ندير زوج مغارف سكر glace نصفيهم، parce que السكر glace كما تعرفوا مكور، لازم تصفية هكذا كما كتشوفي. نصفيه مع ال blanc d'œuf. سما عندنا 3 كيلات فرينه، كيله تاع ليدام فايضه، وكيله تاع ماء والزهر، كيله سما كيله الكاس اللي كيلت به كلش، ودرت blanc d'œuf وزوج مغارف السكر، ونحرك مليح كما كتشوفوا هكا. نتوما كتشوفوها هكا جارية، mais هي دوك تبدا تشرب كامل السوائل هذوك، وما تعجنيهاش، خلطيها برك، ويجيكم واحد التشارك هايل هايل مبسس ويذوب في الفم. voilà شوفوا هنا او بدا يشرب ليدام تاعو. voilà شوفوا هنا شرب كاع الاخر تاعو ليدام والسوائل كاع يتك. نحطو de côté ونغلفو بالسيلوفان ونخليه. انا بالامانة درتو الصباح وما وسيتوش حتى العشية، خرجت وخليته. كان عندي شوية لوز، شوية جوز، شوية بندق، les cajou، كاع كانوا مخلطين، رحيتهم كاع كيف كيف، ودرت 3 كيلات سما كيلتهم على 3 كما شفتوا، وكل كيله ندير لها زوج مغارف سكر، ونحركهم هكا كما كتشوفوا، وندير لها الكمية تاع القرفه. voilà القرفه هكا، ونرشها بالمزهر حتى تولي لي عجينه متماسكة، زعما عجينه اللي نقدر نكورها كرات كما كتشوفوا. نكور العجينة كرات، ولا la farce هذيك تاني ندير نكورها كرات صغار. انا كورتهم عيني هي ميزاني. المهم la farce تكون شوية صغيرة كما نقولوا، والعجينه تكون شوية كبيرة. ما كيما جبت الميزان ما كيلت، كنت مزروبه درتهم عيني هي ميزاني. شوفوا حليت حربوش كما شفتوا، وحليت هذيك الكره تاع العجينة، ودرت شوية فرينه باش ما تلصقليش العجينة تاعي، وشفتوا كيفاش لويتها ولصقها مليح على les côtés. ومن بعد نحلها هكا ونديرها هكا كما كتشوفوا، كما كتشوفوا هكا نكورها في الوسط نديرها خشينه، في les côtés نديرها رقيقه، ومن بعد نصقمها ونعطيها الشكل تاع الهلال. voilà سهلة يعني بسيطة، ماشي حاجة يعني كما نقولوا compliquée بزاف ولا سهلة. ديري هليلات في الوسط تكون خشينه، وفي les côtés تكون les deux côtés تكون رقيقه شوية. دوك نزيد لكم حبه وتفهموا كيفاش درتها. voilà toujours تتعاوني بالفرينه باش ما تلصقلكش العجينة. voilà نحل الحربوش تاعي كما شفتوا تاني في الوسط نحلو خشين، وفي les côtés نحلو رقيق هذاك الحربوش. شوفوا كيفاش ندير، نلويه كاع يتيك عليه، ومن بعد في la fin نغلقو مليح، ومن بعد غير les côtés اللي ندير بيدي باش نحلو، ومن بعد يعطيك على شكل هاد الهلال. voilà التشارك الحلويات التقليدية تاعنا اللي ما نستغناوش عليها في الطابله تاعنا. يعني هاد التشاراك هايل وبنين. هنا كملتو كاع كيما شفتو، ومن بعد ناخذ cure-dent ونتقبو كاع يتيك. Voilà، نتقبو كاع بال cure-dent، ونكون شعلت ال four على 180 درجه ونديرو يطيب. Voilà، كي طاب نحيتو، خليتو حتى برد شويه. عندي تقريبا كاس ما وزوج مغارف sucre glace، نحركهم مليح مليح باش تكون هي الاخر كيما نقولوا الشربات اللي نديرو فيها. Mais انا ما نطيبهاش sucre glace، نحركهم مليح مع الماء ونخليه. Voilà، هكا ندخل حبيبات لداخل ونحط ونوجد sachet وندير فيه sucre glace مغربل. التشارك نشمخو ونخليه يقطر في الكسكاس. Voilà، شوفوا كيفاش كيقطر شوية في الكسكاس ولا المهم يقطر، يتنحالو الماء هذاك الزايد. ومن بعد نديرو في الشكاره هكا. شوفوا انا رب برك راني مجريه شوية الفيديو، ديري بالعقل باش ما يتفتتلكش التشارك تاعك. Voilà، نتمنى تكونوا فهمتوني. ديريه لداخل كما قلت لكم تشمخيه. انا دوك راني نشمخ حبيبات تاني ونحطهم يقطروا في هذيك الصفايه تاع اللي نقطروا فيها. Voilà، ولا الكسكاس، المهم يقطر من الماء الزايد هذاك. وهذيك الاولى، الكمية الاولى اللي درتها لداخل خليتها لداخل باش تتغطى كاع بالسكر، ونحركها كما شفتوا. ومن بعد نبدا نحي بحبه بحبه ونسقم فيها. شوفوا يعني ساهل وما يديلكش وقت بزاف، ديري بكمية بكميه. Voilà، شوفي تقدري ديري زوج شكاير، ولا كانت عندك commande كبيرة ولا عندك عرس ولا ديري زوج شكاير ثلاث شكاير تقعدي ديري. من بعد الشكاره الاولى تنحي وتعاودي لل deuxième وهي رايحة. هاد تاع الشكاره، السكر تاع الشكاره انا يعجبني بزاف parce que rapide ويجي شباب. Voilà، برك انا كنت كيما قلت لكم مجريه الفيديو، mais خلطي بالعقل sinon يتفتت لك، راهم مبسس التشارك تاعنا. نكمل هذيك الكمية كما شفتوا اللي كانت تقطر. Voilà، نزيد نحركها مليح مليح هكا ونحطها de côté، نحطها سما تزيد تتلبس كاع يديك. Voilà، تتلبس كاع بالسكر ونحطها de côté. Voilà، هكايا شوفوا انا خليتها شوية وعاودت وليت ليها. سمحوا لي راني مبحبحه ما قدرتش، راني كل 5 دقائق راني نحبس هذا الفيديو، غير تجيني الساعة نحبسها. Voilà، شوفوا كيفاش راني ندير التسكر، يعني ساهل وبسيط هكايا كيما قلت لكم. ان شاء الله ديروه هكايا parce que كيما قلت لكم ساهل وما يديلكش وقت كبير. هنا راني سكرتو كاع يديك. دوكا نحكم الصفايه ونزيد نواسيلو كاع من الفوق بالصفايه هكا sucre glace. Voilà، voilà، دوكا ندير له la dentelle هذيك. انا اخترت نديرها rouge parce que هي بيضة، تشارك بيض وهو روج، و les caissettes بيوضه، يعني جاو شابين هكذايا. Voilà، شوفوا المنظر تاعهم شحال شباب، شوفوا كيفاش جاو شابين وملاح وخفاف ومبسين بزاف بزاف. سمحوا لي نقسم لكم هنا حبه تشوفوها كيفاش مبسه. Voilà، شوفوا كيفاش مبسه. ان شاء الله تجربيها اختي وتنجحي فيها، والسلام عليكم ورحمة.